كل أنحاء سوريا وقت اللي بمشي بالشارع، يعني بدي من شارع لشارع يعني قصير بدي ساعتين ثلاثة من كثر الناس اللي بحبوني وبحبهم. لحد التاريخ هذا بيساعدوني الناس. ليش؟ بقول لهم سر، هذا وصية. بس ما بعد الوفاة بطلع الوصية، الناس بتكتشف شو السر تبعي.